خوتي العزاز، امي نعيمه هاتره وهاتره مسكينه، غيخليوها بلا عقل. اش بغيتو عند هاد السيدة؟ واش باغيين عندها؟ واش السيدة اللي فيها كافيه؟ خوتي العزاز، نعطي التحية ونرجع معكم. تحياتي لكم اخوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة، داخل الوطن خارج الوطن. خوتي العزاز، وفين مشيتو يا المتبعين ديالنا؟ وفين مشيتو؟ فين غبتو؟ خليتو القناة هبطات. المهم ماشي مشكل، تهبط وتطلع، الخير القدام ان شاء الله بحول الله. امي نعيمه خرجت بواحد ال live مسكينه، عرفتي عرقات، والله العظيم العرقات، بقات كتشرشر بالعرق. العلم ولا شنو عندها؟ واحد السيد كان معاها مساندها في المشكل ديال ولادها ومعاونها، وربي يعوينها. هادشي اللي كاين، كلشي كيعاون على حساب مصلحته، ماشي نقولوا انسان كيعاونك لا في سبيل الله، راه ما كاينش. اخوتي العزاز، باش نتكلموا كي قالوا بوضوح، مي نعيمه واحد السيد راه ذكراتو في ال live، قالت لك كان كيعيط لها في الصباح وفي العشية، وملي كتكون عندها شي مقابله ولا شي حاجة كيجي عندها وكيوقف معها، يعني بحال اللي كيوقف لها في جنبها وداك الشيء. مشى عيط لواحد السيد ديال ولد امي نعيمه في الغربة، شنو قال له؟ الله اعلم. علاش امي نعيمه ما تعاونوش؟ ويا خوتي اجي نقول لكم، واش امي نعيمه مسكينه قال له مشيت نشكي على مرت فلان، لقيتها محمله حاشاكم جرو، بلا ما بقى نضحكوا ولا بعضياتنا ولا نقولوا امي نعيمه اللي فيها كافيها مسكينه، اللي فيها كافيها وشايط عليها لهيه. راه فما كتجلس كتقول لكم شنو عندها، واش باغيين عند هاد السيدة، باش عتعاونكم هاد السيدة؟ واش تعطيكم شوية المشاكل من عندها؟ قولوا لي واش تعطيكم شوية الهم اللي عندها ومتقل عليها؟ وهاد السيدة راه تقالت، راه شوفي غير شوفي كي ضعافت، والله العظيم لا ضعافت السيدة، ما كانش السيدة هكا، عرفتي غير من هاد الضربة لدابا السيدة هبطات، كانت تبارك الله عرفتي وجهها كي قالوا منور، شو مسكينه دابا حالتها كي ولات، كتدخل كثر من كتخرج كثر من اللي كتدخل. واش باغيين عند هاد السيدة هادي؟ مهبلينها، علاش ما تعاونينيش؟ علاش ما تبارطاجينيش؟ علاش ما ديريش؟ علاش ما تكلميش عليا؟ ايوا خليها تتكلم على راسها، بدات فيك حريرتها هي الاولى، راه كتقيل كتنبح بالليل وبالنهار وكتقول لكم شنو عندها. خليو السيدة عليكم، اش باغيين عندها؟ ودابا يخرجوك يا امي نعيمه كي قلتي نتيا جلدك مالح، ما عندك زهر، اللي كلا معاك وشرب كيغدر فيك. واش نقول خوتي العزاز، اللي تيقول الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق، الانسان اللي غيقربني ويأذيني الله يبعدو عليا، ولا كنت ناديه الله يبعدني عليه باش ما ناديش وما نديش الذنوب ديالو. وراكم بزاف كتنقصوا على هاد السيدة، حق الله العظيم راه بزاف الحوايج، بزاف بزاف. راه ما لاحظتوش هاد الايامات غابت، ما بقاش كتبان بزاف، راه غابت بزاف على اللايفات بحال اللي عيات. الهم ثقلها، الهم مرضها، شنقول لك، ما بقات لها حياة، ما بقات لها حياة، عايشه ما عايشه. وعاد تجي نتايا تمشي تعيط لواحد اخر، داك الانسان اللي عيطتي له وشكيتي عليه وهو براسو كيعاون هاد السيدة هادي، راه كيعاونها. واجي نقول لك اخويا، انا ما كنعرفكش صراحة الله، عمري ما اول مرة كنسمع بك، ما عندي وبينك غير الخير والاحسان. عندك شي مرض، عندك شي مشكل، عندك شي حاجة يقدو يعاونك محسنين. الا كانت غير شي حاجة بسيطة علاش كتخرجوا بها؟ انا 2 المليون خصني اللي يعاونني فيها. كنت تشوفوا عباد الله شنو عندهم، راه مساكن الناس ما لقاش باش يخلصوا الكرا. عباد الله فين يحشي راسو ويتغطى ويحشي يتغطى بالملايه ويحط راسو على الخديه وينعس يرتاح، وراها ما لقاهاش، والله ما لقاها. الناس راه قتلهم الكرا، قتلهم كي قالوا الضيم وما لقاوش باش يخلصوه. الناس كيتقاتلوا غير مع لقمة العيش، وحارك نتوما عايشين وكتقلبوا شكون يخلص عليكم الدين. اش هادشي اخوتي خرجتوا له؟ اش هادشي خرجتوا له اخوتي العزاز؟ الله يهديكم، الله يهديكم. شي كي قالوا شي حاجة يهضر عليها وترزق الله سبحانه وتعالى. هاد السيدة شنو عتقول عليك هاد السيدة؟ واش بقات تخلص وتفرقها معاك؟ وهي براسها كيعاونوها الناس، هي ما تكرهش يعاونوها بالليل وبالنهار، بحال كطفي كي قالوا بحال كتخوي الماء في الرملة. وخا شنو نقول لك، بنتها راه مريم راه هازه راسها وهازه عائلتها. مريم تبارك الله قنديرها كتدخل، ولكن شنو عندها المشكل ديال نسيبها، المشكل ديالها كبير ومشى دخل الحبس وخلاها. ايوا كيف دير هذيك السيدة؟ واش تخليه في الحبس ولا ما تخلصش عليه؟ ها ما تجمعوا عليها الطريطات وما خلصتش، غدا يدفعوا على الشيكان، ما يخرج السيد من الحبس، عايتعاقب. وفين غادي اخوتي؟ لا حول قوة بالله العظيم. امي نعيمه شنو نقول لك، ربي يعوينك سبحانه وتعالى. درتو غلطتو واحد الغلط كبير وكتدفعوا الثمن ديالو، والله العظيم لا غلطتو واحد الغلط كبير. وما انسان اخوتي قال لك مي بغى يدير شي حاجة اللهم تخميمه وتخميمه ولا ضربه بالمقص. هذا هو المثل اللي كيقول اخوتي العزاز. حنا شنو تنديرو؟ كنتهوروا بزاف حتى كنطيحوا في الغلط، عاد كنقولوا علاش ما درناش وفعلناش وصنعناش وتركناش. ايوا ها انت داك البنت عندك كتكرفص وداك الوليد كيتكرفص والراجل ديالها مكرفص، وشكون اللي واكل الدقة الكبيرة؟ كون واحد دقته كي دايرة، ولكن دقتك ما فيها لا حنين لا رحيم، دقتك زغبيه، دقتك كحلة ما فيها ضوء، نهارك ما طلعت فيه الشمس، نهار الدقة ديالك ومازال كتعاني وكتعاني وكتعاني. هاد السيدة رحموها الله يرحمكم، هاد السيدة اللي ما بغاهاش يعطيها شبر اتساع، خليها تعيش حياتها وغير بعدو منها عندها الربح، ما عندها ما دير بالمشاكل. واش هي خاصها مشكل؟ راه ما خاصهاش مشكل. واش ناقصها مشكل؟ راه ما ناقصهاش مشكل اخوتي العزاز. ولكن هاد السيدة خليوها عليكم تعيش، خليوها في مشكل ديالها حيره فيه. دابا ربي يفرج امي نعيمه، الله يفرجها عليك وعلى جميع المسلمين يا ربي. خوتي العزاز دعيو مع هاد السيدة ودعيو مع وليداتها، هما غالطين ولكن الله كيسامح سبحانه وتعالى، وكنا كنغلطوا، كلشي كيغلط، لا من الكبير لا من الصغير، كتلقاهم تبارك الله بوليداتهم بكلشي لهم وكيغلطوا. الله يهدينا ويهديكم الخير يا ربي. خوتي العزاز نتلاقاو في فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله بحول الله. تبعونا وزيدوا ساندونا وزيدوا بينا القدام، الله يجازيكم بخير. قناة راه هبطات وبكم ان شاء الله، وبالله سبحانه وتعالى غطلع. حنايا هاد القناة بغينا غير نعاونوا بها ونزيدوا حتى نحسنوا الوضعية ديالنا. حنا ما كنطلبوا حد، ما كنسعاو حد، كنسعاو الله الحبيب. وانتوما ديروا واحد ال commentaire، واحد les j'aime وال partage، الله يرحمكم الوالدين والله يسهل عليكم ما صعب يا ربي، تفتح عليكم وعلينا وعلى الجميع المسلمين يا ربي. خوتي العزاز واللي عنده والديه يتهلا فيهم اخوتي العزاز، ما نحتاجش انا عاد نقول لكم حكا تهلاو في والديكم ولا، كاين اللي مهليين في والديهم وحاسين بوالديهم، وكاين اخوتي العزاز تيقولوا والديهم مصطبغي يحيدوهم قدامنا راهم تقلوا علينا. الله يهديهم طريق الخير يا ربي. اخوتي العزاز هنا كيتسالى الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد بحول الله. مع السلامة.